السلام عليكم مشاهدي قناة طب حدقة، مرحبا بكم. في هذه الحلقة كنقترح عليكم عروسة ديال رمضان، الحريرة المغربية التقليدية الأصيلة. باش نوجدوا الحريرة كنحتاجوا 5 المطيشات، 4 اللحم، العدس، الحمص، البصلة، القزبر ومعدنوس، الكرافس، 2 معالق كبار ديال المطيشات الحك، بيضة، معلقة صغيرة ديال القرفة، زيت الزيتون، الشعرية، 3 معالق كبار الطحين، دامتي السمن، دامتي الحريرة اللي كتعوض لكم العطرية كاملة. وها هما المقادير غادي يبانوا على الشاشة. قطعي مطيشة على النص وحيدي ليها الزريعة. قطعي البصلة، قطعي القزبر والمعدنوس، قطعي الكرافس بهذا الشكل. ودابا حكي مطيشة اللي قطعتي من قبل وحكي البصلة حتى هي. ديري شويه الزيت في الكوكوط باش تشحري البصله، ومن بعد زيدي عليهم اللحم يتقلى. زيدي الحمص والعدس حتى هو، زيدي القزبر والمعدنوس، الكرافس، مطيشه الحك. ومنين يتقلى كلشي زيدي مطيشه اللي حكيتي من قبل، ومن بعد زيدي دامتي الحريره. زيدي شويه القرفه، وفي الاخير زيد القياس ديال الماء وخليها طيب. ومن بعد طلعي الحريره، وإلا طاب اللحم زيدي فيها الشعريه، خليها واحد 5 دقائق، وزيدي فيها الطحين اللي خلطناه بالماء. دوريها شويه وخليها واحد 10 دقائق، وزيدي عليها دامتي السمن، ومن بعد بيضة وحركي وطفي عليها. باش ما تضيعش مطيشة الحك اللي شاطت، قسميها بهذا الشكل في الورقة ديال الطياب ودخليها تكرم في الكونجيلاتور، ومن بعد جمعيها ورديها تجمد وخليها حتى تحتاجي ليها. وها هي الحريره ديالك وجدات، فطري بها انت وحبابك وبالصحه والراحه. كنتمنى هذه الوصفه تعجبكم، جربوها وبارطاجوها مع احبابكم. شاركوا معنا في القناه، ضغطوا على الجرس وتابعونا في الفيسبوك. الى اللقاء في الوصفه الجايه.